بونسوار، مرحبا بكم في ليبيزود الثاني ديال صفا بودكاست. اليوم غنهضروا على لا في استوديونتين سورتو بور سو كي فيف راسهم ولا اون كولوكاسيون. اليوم معنا ريتشل بن خلدون. Hi guys. Étudiante en Deuxième année à l'USG Stats. Le point commun اللي بيناتنا c'est que جونا ساكنين راسنا و c'est une expérience صراحه اللي بزاف يا اما ناويين يعيشوها ولا سوا ديجا بادين فيها. كاين اللي باغيين يعرفوا اون ايدي على كيفاش كتعيش راسك، شنو هما لي سيركونستانس باش تعيش راسك، كيفاش كدير باش تعيش راسك، تا بيزوان دو كوا، شنو هما لي زانكونفينيون لي زافونتاج. اليوم غنحاولوا نبلاطيو على هادشي كامل باش نعطيكم فكره. اول حاجه غير انت كيفاش بدا البروسيس ديال انك تعيش راسك، كيفاش اختاريتي باش تعيش راسك؟ Alors, au tout début, quand tu vas bien sûr j'ai l'USG Stats, quand bac économie, et bien sûr bac économie au Maghreb, donc soit j'ai les classes préparatoires, soit j'ai l'USG, bien sûr qu'il y a d'autres options, mais les main things sont هادو. انا درت l'USG وكان l'USG Stats من لي شوا الاولين ديالي. درت l'USG Stats après l'USG كازا après l'USG طنجة، المهم l'USG مراكش درتها هي السادسة ولا السابعة. كنتي باغا تهربي؟ En fait mes parents étaient d'accord على انني نمشي زعما لمدينة اخرى باسكو زعما قال لي vaut mieux تمشي و tu découvres زعما واحد l'environnement اللي جديد et tout. بداي شكون ريسبونسابل؟ Exactement, et c'est surtout parce que l'USG c'est à peu près l'USG la plus connue, la plus réputée في المغرب. هي الاولى اللي كانت المهم هذه ما مشيت هيستوار. وكيفاش درتي باش ديميناجيتي البروسيس ديال صافي انت بديتي دخلتي l'USG ستاج، كيفاش اختاريتي السكنه ديالك اكسيتيرا؟ Alors une fois دخلت في l'USG Stats bien sûr كيبان لك بحال غادي تبدل حياتك فريمون كامله. جو تجي ناري غنمشي لواحد المدينه ديجا كو ستات سي با زعما واحد المدينه اللي مولفه نمشي لها ولا شي حاجه. سيتي لا بروميير فوا اللي كندخل ستات صراحه لا فيريتي جافي بور. جو مي ديزي ما كاين لا مول، ما كاين لا فين نخرج، لا فين ندير هذا، لا فين ندير حتى حاجه. مي باغ لا سويت بيان سور كتولف. اي بروميير تروك سي بيان سور غنقلب على كولوكاتير، حيت كاين الناس اللي زعما يعجبهم يسكنوا بوحدهم غنهضروا جو بونس على هادشي من بعد. مرحله صعيبه انك تلقاي كولوكاتير، ولكن الصراحه اللي انا كانت سهله بزاف. لقيتها اترافير اون ميور امي، جوجنا كانت نوتر ميور امي. دونك ماشي في جروب؟ نو دونك دغيا تلاقينا وتفاهمنا بزاف. هي حتى هي من مراكش. اي المهم هي كانت صيفطات لي واحد لانونس لقيتها في افيتو على واحد الدار. هي الدار نيت لي كرينا سيتي الدار مشينا زعما شفناها ايتو، وديك الدار شفت بزاف ديال قبل وما عجبتني حتى وحده ديريكتومون مشيت لهاديك عجبتني صافي. دونك صافي 2 ans نتوما ساكنين اونصومبل وبقيتو مفاهمين اكسيتيرا. كيفاش درتو باش تفهمتوا، كيفاش اتفقتوا؟ يا بوكو دو بروبليم اللي كيوقعوا في صراحه. جو سوي تري شانسوز في هذا لو كوتي هذا، حيتاش ما كولوك فريمون سي اون بيرسون اللي تري جينيال اي تري كومبريهنسيف. وكاين فريمون دي بيرسون كي غالير افيك لور كولوك ولا لور كولوكاتريس، حيتاش ديما كنسول زعما الناس اللي كنعرف سوا ما كيكونوش مفاهمين، سوا كيكونوا واقعين دي بروبليم على داكشي ديال الدار. بيان سور باسكو كاين تو دوا مانتونيغ الدار زعما مزيان اي تو ولي شارج وكاع داكشي اللي كيغولي زعما لي كولوك. ديما اكثر كيكون اون ديفيرونس ديال لايف ستايل، كيكون واحد باغي يعيش الطريقه. سي سورتو سا. انا صراحه سكو جو كونساي لاي واحد زعما بغى يختار ان كولوك ولا شي حاجه. انا جاي لا شانس لا ميور امي كانت زعما سيم فايب هي وما كولوك، دونك عاودت لي عليها. كنت عرفت بلي هادي شكون كومباتيبل معاها. دونك زعما لي سونطري دانتيري ديالنا كانوا شويه كومان، وملي تلاقينا زعما صافي سيتي زعما تري بيان. دغيا تفاهمنا وكانت معايا بزاف ديال الوقيتات اللي خايبين وحتى هي انا كنت معاها ايتو. اي مي يفو فريمون شوازير تري تري بيان. جو بونس كو خاص الناس يتفقوا على هادشي من بدري. فهمتي دابا انت tu t'attends انك غتعيش مع اون بيرسون بور مينيموم 2 ans 3 ans، ça peut aller jusqu'à 5 ans. دونك لا موندر دي شوز هي انكم في البدايه تتفقوا على شنو هما الحوايج اللي كتبغي دير، شنو هما الحوايج اللي كتبغي دير، كيفاش كتبدا. وخذوا وقتكم. فهمتي ماشي غتكون مزروب صافي نخلوه باغي يكون عندك كولوك
بيان سور انا ماشي من الاول غادي زعما نقولوا واه حنا ولينا صحاب وداك الشيء باسكو دي فوا صراحه ماشي في كاع المرات غتكون زعما يكون صاحبك طونكور مي زعما سي بريفيرابل تحاول تكون اون ريلاسيون زوينه باسكو دي فوا كتلقى راسك بوحدك ولا دي فوا ما كيكونش دايز نهارك زوين تو اون بيرسون اللي تعاود بها وهذا دونك سي بيان زعما دو مانتينير اون بون ريلاسيون سينون الا كنتو انتروفيرتي ولا كازاني تقدر تبغي تعيش راسك كاين بزاف اللي كيكريو ستوديو كيبقاو راسهم حتى هذه حاجه مزيانه صراحه سي فوزابل ولكن انا صراحه جو كونساي با حيت كيقدروا يوقعوا بزاف ديال الحوايج ملي كتكون بعيد على دارك تقدر تمرض تقدر دي فوا طيح وتهدم ما يسقش ليك اخبار انا حيت كنهضر على مونكا باسكو بامال دو فوا في العام الاول كانوا ما كنتش كناكلوا مزيان تو كانوا كيجوني كنسخف شي لعبات بحال هكا اي كانت ديما ما كولو كي لي لا بور موا اي جو بونس كنت بوحدي زعما j'allais pas m'en sortir كل ما كانش ليا شنو لي ديفيكولتي اللي وقعوا لك ملي كنتي ساكنه راسي alors premier truc c'est في ديك السيمانه الاولى ملي لي بارون كيخليوك à 18 ans la première fois tu vas vivre tout seul كيمشي وصافي كيسبان لك يكون في لافاتور وزعما مشاو للجنسوه وخلاوك كيحطوك شنو يلا بقاي راسك فريمون سي تري ديفيسيل كتقول مع راسك دابا واش انا في هاد المدينه ما كنعرفها حتى واحد سورتو مون بروميير اني مي دابا فهمتي فريمون كتولف و سي ان اوتر ستيل دو في كتلاقى مع بنادم تا هو اللي عايش راسو وكتجمعوا اكزاكتومون كل نهار غاديين عند واحد فهمتي كتلاقاو بحال واحد ساكن راسو كتمشيو عنده كتبقاو كتسوسياليزيو انصامبل تجمعوا ماشي بحال الا كنتي في الدار باسكو كاين والديك ما غتستعملش كل مره تدخل صحابك وهذا ملي كتكون ساكن بوحدك كتكون عندك اون سيغتين ليبرتي من هاد لو كوتي هادو من لي زافونتاج مي الفو با زعما تخليو بزاف ديال الناس و ميم طون يدخلوا لداركم فو شوازير لي بيرسون اللي كتدخلوا معاهم ان فيت العيشه راسك فيها خاص يكون فيها ان اكيليبر باسكو كاين دو زيكستريم الا بقيتي فهمتي كل مره الا فوكسيتي غير على الخروج وداك الشيء غتولي عايش الحياه اللي كنتي باغي اونتر بارونتيز باسكو فوالا غتمن غيولي عندك دي غرون لاكون في القرايه وفي لافي ديالك راسك تلقى راسك بحال شنو با دو روبير فوالا غير ديما عند الناس اكزاكتومون تبقى مع راسك you're gonna get lost وإلا ثاني درتي لوطر اكستريم الا بقيتي فهمتي غير كتقرا راسك اكسيتيرا تما فهمتي الا درتي هذه تقدر تجيك اون سيغتين اونوي tu vas t'ennuyer tu vas vraiment t'ennuyer تقدر تطيح في لا ديبرسيون قلتي work hard play hard انا هاد لا سيتاسيون كنمشي بها بزاف في حياتي باسكو فريمون وكتصدق ديما كتصدق en fait ce que je fais انا comment je m'organise انا جو سوي تري بلانور اي تو فهمتي داكشي شويه زعما بزاف ولكن انا صراحه سي سكي ميد كنكتب ميم جونغ كنبغي نخرج جو في لا بلانيفي باش نخرج ماشي زعما بقى غير باغ اكزومبل بحال في لا بريباراسيون دي زيكزام كل ما كنتش كنكون مع راسي غنخرج في هاد الوقيته كنت غنبقى كنقرا زعما النهار كامل اي سي با بيان عاوتاني تبقى غير كتقرا اي طون يو كان هاف جو بونس كو هادو سي دي تروك اللي غتعلمهم سي تروك اللي غتعلمهم راسك فهمتي دونك باغ اكسبيريونس في البدايه جو بونس با كو سي فاسيل باسكو كتجي ما كتكون معول على والو بعدا كيطيحوا عليك دي ريسبونسابيلتي اللي ما كتكونش معول عليها في الاول سي تري ديفيسيل انا لا فيريتي ما كنتش كناكل في الاول تيلمون ولفت في الدار في الصباح غتلقى الفطور الغداء غتجي غتلقى الغداء العشاء كاين العشاء وتماك جوغ انت اللي خصك دير و جو مو روندي با كونط كان خصني نمشي نطيب راسي كتولي معكاز ودونك فريمون خرجت فريمون على صحتي بزاف في داك لا بروميير اني مي شنو هما لي زيرور غا نو با فير لي زيرور غا نو با فير الوغ كوتي اورغانيزاسيون ديال الدار اي تو زعما تخلي كلشي مليح كلشي مخربق اي تو باسكو كان سيغتان مومون كتولي عايش في واحد لونفيرونمون ما زوينش اي ديك كتعيش في واحد البلاصه اللي ما نقياش وما زويناش زعما ماشي زعما مرتبه بزاف مي فهمتي مينيموم دوردر ضروري يكون اي دوزيام تروك ابار الدار ابار لي ريسبونسابيلتي بيان سور لي ريسبونسابيلتي الفلوس بعدا فينانسيرمون كاين ان هذا اكثر بروبليم كيوقع لي زيتيديون اللي وقع لينا اي كاس وقع لي سي لي بروبليم فينانسيير tu te retrouves avec rien du tout يلا le 16 ولا le 15 ديما البدايه الشهر ماشي بحال الاخر دونك سيغتان مومون il faut vraiment faire attention au budget
زعما حتى دابا باقي زعما عندي انا صراحه struggles في البلد. ديما كنقول في راسي كنقول هاد الشهر غنيكونوميزي فلوس في الاخر ديال الشهر كيجي نص ديال الشهر بعد خلاص عندك مشكل ابار لي زيكونومي زعما اللي كيقدر يكونوميزي فريمون هذاك كتحترم ولا ايكونوميزي باسكو تجي عندي هاد الفلوس وعلاش غنخليها يلاه ندير بها tu te retrouves فهمتي في الاخر راسك لاحظ mais en même temps فهمتي سي بيان ça t'aide à t'organiser à planifier شنو خاصك le دير budget en fait تقدروا ديروا شنو هي الكونساي ديالك جو بونس انا اللي وليت كندير سي شاك سيمين بعدا ما كنخرجش لو مونطون كامل من لابون كان من الاحسن تحلوا ان كونت بانكير وتبقاو تحطوا فيه الفلوس حيت لا بنك بعيده على الدار ودابا في السي اش اسمح لي في السي اش جو بونس à partir de 18 ans ياك 18 ans je pense à partir de 18 ans خاصك غير لا كارت ناسيونال كدير كونت بانكير ديالك ما كاين لا فري لا والو كاينش لي فري فريمون لا في سي اش سي لا ميور بانك بور لي جون لا ميور بانك بور لي جون اللي كنتي ديبيوتون كتجيك تحط عندهم فلوس ما كيطلبوا لك لا فري لا والو هي ديك ساطي دا اورغانيزي باسكو ملي كتجمع كتاخذ فلوس بحال هكا كتجي كترتبهم فيما ملي كيكون عندك فلوس كاملين في بورتفوي ما بلاش سي دونك دو بريفيرونس جو بونس انا اش كندير انا بعدا بيرسونيلمون كناخذ فلوس ديال التقديه راسهم ديك 200 درهم الا كنتي مع كولوك غتجيك فوالا مي هذا اوسي سي ان بوين ديسكوتي على زعما حيت كاين اللي ما كيبغيش يشري مع سون كولوك ولكن انا جو بريفير زعما الا فريمون كان نفهم الكولوك ديالك ماشي شي واحد اللي غادي يضيعك ولا شي حاجه بيان سور فهمتي راه تشوفا بروغ لي تروك اللي بحال لي فوالا كاين دي تروك اسونسيال غتاخذو انصامبل ابري بغيت تزيد شي حاجه لراسك اون بارت شوكولا ولا شي حاجه بيان سور tu peux la prendre à part دونك كيف ما درت مع اي ثينك سيم فور يو كيف ما كندير معكم داكشي اللي غتاخذو بجوج كاين دي تروك اللي باينه غتاخذو بجوج لا صوص طوماط ملي كيجي يقولك انا الا ما كتشري باش يكون عندكم دو صوص طوماط في الثلاجه فوالا سي تري كون صافيت ايكونومي والا كانت شي حاجه انت غتزيد راسك انت بغيتي كتفطر كونفليكس تاخذ كونفليكس كاين اللي كيفطر بزيت العود انت غتاخذ زيت العود راسك داكشي اللي غتجمعوا فيه سي بريفيرابل سينو غتلقى راسك كدي فلوس وواحد الحاجه ما ديروهاش واللي وقعت لي بزاف وسي لا غيزون اللي فهمتي كتلقى راسك في النص ديال الشهر ما عندك فلوس سير كتعكز دير التقديه ديال السيمانه دونك كتمشي كل مره للحانوت كتاخذ بحال هكا شويه لا ما تاخذ اون غروند كونتيتي باش يبقى 12 بيس السيمانه مي ابري فو زعما تعلم دير بشي بلا بحال ماشي بيان سور شي حاجه طوب شي غير تريك ساهل غتشد الخضره غتقطعها غديرها في المقله وتبدا مونجي ياك تجيو تاكلوا الخضره فهمتي مي سي بيان انا ما كنتش كنقصي الخضره والو مي اون فوا وليت ساكن راسي سي فري لاحظت واحد الحاجه اون فوا وليت ساكن راسي شوي دوفني كرياتيف في الماكله انا في الدار كنت كنتشرط على بزاف تاع الحوايج لا انا ما كناكلش هادي ملي عشت بوحدي وليت كناكل كتكون عايش مع والديك كتقول لهم لا فيا ما نقصي هادي ما بغيتش ناكل هادي اون فوا كتولي راسك بعدا كيولي يجيك بعدا كتولي كرياتيف في الماكله كتولي تصايب شي حوايج اللي ما عمرك فكرتي تصايبهم انا حيت في الدار ما كنطيبوش بحال دوك لي بلا اللي كيكون شويه في الطبسيل جوغ كيكون ديما شي حاجه لكلشي لا سواي زعما ملي كتعجب بوحدك tu peux faire des trucs بحال هكا زعما سي ترو بون و سا سي ان دي زافونتاج ديال انك كتسكن راسك كنشجع هذا البلان باسكو كتولي تتعلم شي كومبيتونس دابا وليتي كتعرف طيب شحال من واحد كيكون عنده مهاره العام ما عمرو تعلم يطيب دابا انا كنعرف فريمون نقدر نخرج راسي في التياب اكسيتيرا اي ثينك سي لا ميم شوز بور تو هاد لي زيرور ضروري انا جو بريفير كيلكان كي فا اكسبيريونسي ضروري شي واخا دابا زعما اونطون دي كونساي ديك ضروري غيكون دي سيركونستانس اللي حتى حنا دابا اللي زعما حنا اون دوزيام اني وباقي غيجيو لنا بزاف ديال الحوايج وباقي غنتعلم ونديروا لكم عليهم بودكاست ان شاء الله مي ابار سا تفكرت واحد البلان واحد لي غير غانو با كوميتر كتجي اون بروميير اني فرحان كتبغي تصاحب مع كاع الناس اللي كتعرف زعما كاع الناس اللي كاينين في لونفيرونمون اي سي با بيان you don't have to be friend with everyone حيت فريمون كاينين الناس اللي they only want to make profit out of you exactement و فريمون j'ai réalisé ça بزاف en fait pour être honnête انا je pense qu'il faut être un acteur social que tu as ton groupe de potes qui est très strict فهمتي نتوما قلال t'es sûr ان هذوك لي بوت ديالك ils sont très proches avec toi وعندك tu dois développer en parallèle un réseau ديالك en fait ماشي عاوتاني ما تهضرش مع الناس لا ديفلوبي ان ريزو تكون كتعرف الناس هنا وهنا
مي ما تعاودش جوغ حياتك لكل شيء faut pas être intime avec tout le كيما قلنا ما monde. تدخلش اي واحد للدار. دونك انا ملي جيت اون بروميير اني في لوسي فريمون كنت كنعرف بزاف ديال فريمون بزاف شكون ديال جديده كيبغوا الناس الجداد ولا في كلاب وداكشي. مي دابا زعما عام على عام tu commences à limiter. tu limites داك لو سيركل باسكو كاين دي كونسيكونس اللي يقدروا يوقعوا لي. باسكو كاين دي بيرسون مالفيون tu peux jamais savoir زعما الانتونسيون ديال واحد لا بيرسون حتى فريمون تعرفها بزاف. كندير لكم بحال والديكم شوف ما تثقش في كل شيء من غير والديك. لا سي فري زعما سيغتامون سي وي سي فري زيرو اللي عندهم علاقه بالسكول. جو بونس كو ملي كدوز من الليسي للونيفرسيتي واحد الفرق فريمون كبير. كاين ان شوك ترانزيسيونيل ضروري فريمون في لونيفرسيتي سورتو في الليسي بلوتو كتكون جالس البروف كيعطيك فريمون كلشي انت جو دوا جوست ابروندر تريتلي داكشي فريمون. مي في لونيفرسيتي البروف يعطيك 30% في لا بلوبار دي كا و 70% عليك انت بلي نوت باش لي نوت اللي كتاخذ tu peux rechercher زعما ولكن اوتوفورم tu t'auto-formes exactement. كيتجرب شي تخلي حتى لاخر نهار. كاين دي ماتيغ بيان سور اللي ما كنحبش لي ماتيغ اللي سي با بيان مي فيت بارطاجي با لي ماتيغ اللي ما كنحبش ديما ما كنعطيش فيهم بزاف ديال لي زيف ما عرفتش on va pas se mentir, même si on est des étudiants, on va pas vous donner ou idéaliser la vie étudiante. راه حنايا ملي كتكون شي ماتيغ صعيبه ولا ما لقيناش لا الوقت نخليوه حتى لاخر النهار. on peut pas être زعما واعرين on peut pas être parfait. قلنا بلي y a plein de choses à faire quand on vit seul. Est-ce que toi tu as toujours le temps pour toi-même et pour faire des activités hors school? صراحه وي علاش باسكو اللي كيعاون اكثر سي كو لي زاكتيفيتي لا بلوبار دي زاكتيفيتي اللي كندير سي كيكونوا في لي زاكتيفيتي باراسكولير. عندنا دي كلوب في لو سي جي و ça t'aide بعدا شوف الباراسكولير. je pense que c'est très important. باراسكولير فريمون دي فوا كيجيني بحال لي بلوز امبورطون على سكولير. علاش باسكو سكولير غير خصك ضروري تقرا وغير خصك ضروري دوز داك ليكزام وغتكون ضروري عندك اون نوت في الاخر. ولكن تي سكي تو دير فير على لي زوطر بيرسون اللي معاك. اي بيان سور هادشي غيعاونك في لي زونتروتيان فاش غتبغي سوا دير ان ايشانج سوا تبغي تخدم باغ لا سويت. باسكو في لي كلوب كتعلم بزاف ديال الحوايج اللي ما غتعلمهمش جوتو في القرايه. tu vas organiser des événements دي بودجي اللي كبار و اتس انجويبل صراحه. كتسافر كتمشي دير بينافولا كتسوبرفيزي الا كان عندك ان رول مهم في ان كلوب كتولي عندك ان بوست دو ريسبونسابيلتي و tu sens que you add something زعما لونفيرونمون ديالك. كتحس براسك كنمشي كبير كدير شي حاجه كتزيد شي حاجه لا سوسيتي. دونك في لو باركور ديال باراسكولير راه زوين و حتى لي زافونتاج حتى زعما لي كونسيكونس ديالو مزيانين كاين. اي ميم زعما لي بيرسون اللي ما عندهمش زعما لي كلوب باسكو كاين دي زيكول مالوغوزمون في المغرب اللي باقي ما عندهمش دي كلوب وداكشي. Vous pouvez très bien avoir une vie associative des associations ou faire un truc, vous prenez l'initiative et vous faites un truc en dehors de travail. Tu as des passions, des activités, lesquelles ou chaque alors, je fais des vidéos sur YouTube, je crée du contenu sur YouTube ou Instagram. Abonnez-vous à la chaîne d'Era, Richard Khaldoun. Mais oui, صراحة c'est délicat parce que déjà ça demande beaucoup de temps pour faire une vidéo, tourner, le montage, le monter et tout, et surtout que كدير هادشي زعما بوحدك. Et زعما ملي كتكون هادشي زايد على الباراسكولير وزايد على القرايه. Des fois ça devient difficile, mais on va pas vendre du rêve. Il y a des inconvénients qui nous dérangent d'abord la vie en solo. شنو هما الحوايج اللي حد الان كي اونويوك ولا ما عاجبينكش في الحياه راسك؟ les problèmes اللي باقيين كيوقعوا ليك des inconvénients qui te dérangent في la vie. c'est juste le fait que كنتوحش بزاف ما فاهم parce que je suis très attachée à eux et ça c'est aussi très important. c'est تكون زعما ta famille بحال قلتي elle te motive pour faire un truc ou là pour surmonter quelques épreuves. Si tu te sens pas bien, انا اش كندير كون ça fait genre شي 2 mois 2 semaines 3 semaines وانا راسي حاسس بواحد المود اللي ما كيعجبنيش وانا وصحابي كاملين كنديروها. كنمشيو لكازا. انا ساكن في كازا. ملي كنحس براسي مزيان كنمشي ندوز شي 3 ايام 4 ايام في كازا. فريمون بحال كتفورما كترينيساليزا
كترجع هنايا بدي نوفيل موتيفاسيون. دايوغ هادشي ديغنييغمون هادشي اللي وقع ليا كنت جالسه في ستاد باسكو البارح جيت لمراكش. دابا جيتي لمراكش. اي genre ça fait vraiment je me sentais mal. Ton environnement. Et je mets ma valise où j'ai. Ça faisait longtemps que tu d'accord. Voilà, donc c'était tout. J'espère que vous avez aimé l'épisode. Proposez-nous en commentaire des questions, là, des topics les brûlés dans la c'est avec grand plaisir qu'on fait ça.